سمعوا لكم هذه، سمعوا هذه. شي ميمه صونات على ولدها مشدود في السجن، مع دابا قريب العيد وداك الشيء، مسكينه وفكرت فيه، الله يسمح لنا من الوالدين. صونات عليه كتسول عليه، قول لي يا وليدي كي داير، داير يا وليدي وانت في السجن؟ قال لها ميمتي ما تخميش ليا ميمتي، انا راه بخير ميمتي، ناعس فرش واكل شارب محسن، كاع ما تخمي ليا ميمتي، راه ما خاصني حتى شي خير. قالت لي ياك وليدي، وقالت لي عندك وليدي عاوتاني دير لي من المشاكل وخرجوك. ما تضحكش اخويا، دابا هي بان لك راه فيها الضحك، ولكن لا، راه المعنى ديالها. هاد الميمه مسكينه الله يسمح لنا من الوالدين، جاب لها راسها، راه هي اللي في السجن، هي اللي على برا، راه هي اللي في السجن، اما هو ماشي في السجن. هذا اللي واكل شارب ناعس، واش هذا في السجن؟ الميمه مسكينه ما حيلتها للحولي ديال العيد، ما حيلتها للخضره، ما حيلتها للطحين، تحط يد على خروف في 5 كيلو يقول لها 60,000، وراه هي اللي في السجن. لا بانت معنا لا فائدة في التكرار.